السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي فتي حسان وقناة فتي حسان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ الأحوال طيبة؟ نتمنى أنكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. كيف جاكم اللعب اليوم؟ كيف جاكم لو شوفال أكومبانيون؟ وكيف جاكم التحليل؟ وشنو قلنا لكم على الكات؟ نشوفوا 4 الأرقام ديال بواط نوار عطاتنا الكات. لو شوفال اكومبانيون عطانا لو 2، يستقطر بالراس اليوم شوفال اكومبانيون. بالنسبه لا سيليكسيون ديالنا عطيناكم الكات في الراس، 2 الكنز في لي سيربريز. واحد الملاحظه، واش شفتوا الفيديو مزيان؟ الا رديتوا البال الديس هنايا ها هو حيدناه. كان عندنا حيدناه. علاش حيدناه؟ لان لقينا عنده اون رونطري ديال 5 شهور ولا 6 شهور، وهي السبب اللي جعلتنا اننا نحيدوه. ما هو ديجا كان عندنا سيليكسيوني، منين خدمنا عليه جبدناه، ولكن وقع شويه ديال الخلاف ما بين المجموعه وصدقنا حيدناه. على اي بالنسبه رغم ذلك حنا ساتيسفي من هادشي اللي درنا واللي عطيناكم. جبدنا لكم 15، جبدنا لكم 2، عطيناكم 4 غانيون. لو شوفال اكومبانيون جا في الراس، لو شوفال اللي عطينا حنا غانيون جا دوزيام، 15 جا تروازيام. الصيز ما نهضروش عليه، ما كانش عندنا باش نكونوا واضحين. هادشي اللي وقع، ولكن رغم ذلك اتصلوا بنا شي اخوان قالوا لنا بانهم استفدوا اليوم. واحد الاخت راه صيفطاتنا ميساج قالت لك ودي استفدات من تيسي وشي بونيسات ترواج بونس، وهذا كيفرحنا وكيزيد يشجعنا. غادي نوريكم واحد اللعبه خليناها. سي بيان دوماج. هادشي علاش اللعب طويل مزيان، باش نكونوا واضحين. الفلوس كتجيب الفلوس، باش تلعب قصير كيكون شويه نوريكم واحد اللعبه يعني بنادم نفاعل فيها، ولكن ماشي مشكل. شوفوا مزيان. فوالا، هذه كنت لعبة 8 طويلة، كانت فيها 24 مليون. هذه 672 درهم كنت لعبة طويلة فيها 24 مليون. سي بيان دوماج. العقوبة الجاي ان شاء الله. أود قبل ما نبدأ نتقدم بالشكر لجميع الأخوات والإخوان اللي كيدعموا القناة وكيدعمونا وكيشجعونا، وكنشكر خوتي المغاربة كاملين اللي متابعيني سواء داخل أرض الوطن أو خارج أرض الوطن. Comme je remercie tous les parieurs du monde qui m'encouragent et qui encouragent la chaîne. Je vous remercie beaucoup. كما أشكر الإخوان
اللي كيتيقوا فينا وكيزيدوا ينضموا للقناه، والاخوان اللي انضموا اليوم كنقول لهم مرحبا بكم وسط خوتكم، قناتكم قناه الاصدقاء. ونتمنى ان الدخول ديالكم يكون بالرباح ان شاء الله وبالتيسير، وكنتمنى للجميع الخير والربح. اذا غادي ندوزو اخواني للتحليل ديال الكورسه ديالنا ديال غدا. فكرتوني واحد اللحظه، كنت قلت لكم في الفيديو ردوا البال، راه هاد الكورسه راه مخربقه لان توصلنا شي معلومات من مور ما كيبقاش الوقت. واليوم الكونيكسيون كانت يا لطيف، زعما اليوم يا لطيف، زعما الصراحه هي هادي. وعلمناكم بان الكورسه غادي تكون مخربقه، ولكن معليش، خيرها في غيرها. غادي ندوزو للتحليل ديالنا ديال الكورسي ان شاء الله ديال غدا، اللي غادا تكون في 11/6/2020 في كومبين. Réunion 1, course 5, plat, handicap divisé, corde à droite, gazon. Terrain غادي يكون bon souple 3,4 ديال profondeur. غيكونوا 16 بارطون ديبار مع الوحدة القسمين الساعة ديالنا، التوقيت ديالنا ديال المغرب. غادي نبداو بالتحليل ديالنا، وغادي ندوزو الرقم 1. هذا الرقم 1 مال جينيتور فحل، عنده 6 ديال السنوات، ديبيت فهاد لابيست هادي، اول مره غادي يدير هاد لابيست هادي، ولكن اكسترا في 2000 واعر في 2000. لو 21/5/20 دار برومي في هاد المسافه ديال 2000. ابري اون ابسونس ديال 5 شهور و10 ايام، 5 شهور و10 ايام هو جالس. ضرب في 2000 نيت، لو 21/5/2020 ضرب برومي. هاد لو سيكسي قصح عليه شي شويه الهانديكابور، ضربو ب3 كيلو ونص في لا فالور، يعني بيناليزي دو 3,5 كيلو. زيادة على هذا عندو لو توب ويت، زايده عاوتاني 3 كيلو ونص في لو بوا دو جوك، سيتادير لو توتال هو 7 كيلو على المعتاد. عندو ان بون نيميرو في لي ستال 9، وراكب عليه بودو. هاد العود هذا الى ديباسا، سيل ديباس هاد لي 7 كيلو وتحملهم، راه هادي اعاقه بالنسبه ليه. الا تحمل هاد لي 7 كيلو لانه هو عود مزيان ريغولي، الا تحمل هاد الثقل هذا كامل اللي تزادو، راه il peut se placer. اما لاكان ما كنظنش يغاني، مي بور اون سيربريز دون لي 5 ممكن، رغم بودو، رغم انه عود مزيان، ورغم هذا ورغم هذا. انا خلعني ديك 7 كيلو اللي تزادتو 3 في 3.5. بون، نتمنى يخيب ظني ويكون دون لي 3، علاش لا؟ المهم هو غير ما يكونش. اما الا كان في دون لي 5 ماشي مشكل، تخافوا ما يكونش كاع. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله الان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 2. هذا هونغرت عنده 6 ديال السنوات، ريغولي دون لونسومبل، يعني معقول على العموم. اول مره غادي يدير هاد لابيست، ولكن كيتقن 2000 متر. لا فالور بقات ستابل عنده 41 بها كيلعب. لو بوا ديالو جوك ديالو حتى هو بقى ستابل، يعني نفس لو بوا بقى عنده. راكب عليه سمية، بوركوا ما يتبلاصاش؟ دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص.
غادي ننتقلوا الان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 4. هذا هونغر عنده 7 سنين. ان سور سو تراسي دار هاد لو تراسي دارو في 2017. جا برومي جيدي في 2017. هو ريجيلي على العموم. المشكل عنده ان طري موفي نيميرو فريستايل اللي هو لو سايز جا على الاكستيريور، وإلا حط لابوان دو فيتاس ديالو بارمي في الاول وتكلاسا بارمي لي شوفو دو تيت، راه il peut surprendre donc pour une surprise. attention. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 5. هذه غزاله نانا فاميلا عندها 5 سنوات. اول مره غادا دير هاد لابيست. سبيسياليست في لي لونغ ديستانس. عندها ان بون نيميرو في لي ستاد 7. عندها اون بون فالور. دونك غادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، وممكن انها تكري لا سيربريز وتكون 3-4. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 6. هذا هونغر عنده 5 ديال السنوات. ريغولي معقول. عنده اون بون كورد نيميرو 8. بون فالور. المشكل اللي عنده ما عندوش مع لو بوا، مع الثقل. ماشي شويه متقل في لو بوا ديال لو جوك. هذا لو بيمول اللي عنده، ما عندوش مع الثقل، ما هو عاود زوين. دونك غادي نحطوه سوا دون لا سيليكسيون سوا بور اون سيربريز. غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7. هذه حتى هي نانا غزاله عندها 5 ديال السنوات. ان سور سو باركور دارتو في هاد التيران وفي هاد المسافه. دارتو في لو 8/6/2018. لو 8/6/2018 سيتادير عامين هادي باش دارتو. هاد العودة هادي كتكون مزيانة في هاد لا بيريود هادي. لا فالور ديالها 38,5 بقات ستابل. عندها ان بون بوا. عندها اون بون كورد فليستال. كدير مزيان لو بون سوبل. دونك هاد العودة هادي غادي نحتفظ بها بور اون بون بلاص في لا سيليكسيون ديالي. غادي نحطها في اون بون بلاص في لا سيليكسيون ديالي، وكنتمنى انها تكون في لا كومبينيزون غانيونت و بلاصي. غادي ندوزو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 15 لو نيميرو 15. هذا هونغر عنده 7 سنين. ريغولي. طري بيان في البون سوبل. عنده اون بون كورد نيميرو 4. عنده ان بون بوا في لو با دو طابلو. عنده ان بون جوك اللي هو غيو. حيوا ما نعرف، ما نقدروش نقولوا شي حاجه يعني كلشي قلناه عليه. دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بون بلاص. باختصار تحليل باختصار، لان كاينين دي زوتر شوفو اللي غتلقاوهم كالعاده ولكن ما هضرناش عليهم، بحال لو 2 اللي عطيناكم اليوم.
ما هضرناش عليه، ولكن كان عندنا في لا سيليكسيون ديالنا، قلنا لكم ما هضرناش عليه ولكن كاين في لا سيليكسيون، هو الكنز. دونك حتى اليوم ان شاء الله غادي يكون عندنا شي واحد ولا جوج غيكونوا في لا سيليكسيون ما هضرناش عليهم تفاديا ضياع الوقت، ولكن حنا معاونينكم بهم وحاطينهم سوا في سيربريز سوا في لا سيليكسيون. باردون. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديال القناه ديال لو 11/6/2020، واللي غادا تكون كالاتي. عندنا لا سيليكسيون ديال لاشين فاتحة سانتيرف هي 15 7 2 4 8 5 1 et 6. دونك هنايا ربما لاحظتوا بان شي عود ما هضرناش لكم عليه كاين هنايا، وهو لو نيميرو 8. هاد لو نيميرو 8 ما هضرناش لكم عليه في التحليل، مي حنا حطينا لكم في لا سيليكسيون. اعيد ارقام الثمانيه لقناه فاتحة سانتيرف هي 15 7 2 4 8 5 1 و6. أعيد الأرقام 15 7 2 4 8 5 1 و6. بالنسبة لي شوفو دو سيربريز ديال القناة، الخيل ديال مفاجأة القناة هما 3 اي 9. هذاك 3 دار هاد الباركور هذا مرة واحدة ما تبلاصاش فيه. سيت ان طري بون شوفال تا هو. المشكل اللي عنده متقل، هذا هو المشكل اللي عنده داك لو 3 هو التقل، لو بوا زايد عليه شي شويه. الا ديباس التقل راه غيكريي اون بيل سيربريز هاد لو 3. وردوا البال من الناف الاخوان اللي غيديروا لي زيكس يرشوا او يدخلوا لداخل، كيبقى النظر والراي ليكم نتوما. دونك الى هنا نكونوا باردون. غادي نعطيكم اليوم لي 4 نيميرو ديال القناه، لي 4 نيميرو دو لا بواط نوار دو لاشين فاتحة سانتيرف. الارقام الاربعه العلبه السوداء لقناه فاتحة سانتيرف هما 15 6 1 et 5. أعيد لي 4 نيميرو دو لا بواط نوار دو لا شين فاتحة سانتيرف 15 6 1 et 5. 15 6 1 و5. خوتي الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا ومن لا سيليكسيون ومن العلبه السوداء. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيع ديالكم، وكنطلب منكم وهذا فضل منكم باش تعاونونا بلي لايك. الله يجازيكم بخير، وديروا لا ديفيزيون لي فيديو ديالنا باش تعرفوا عليهم الاخوان، تعرفوا عنا وهما بالدور ديالهم كذلك يديروا ديفيزيون باش تعرف القناه. واللي اول مره كيشوف القناه يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. بالنسبه لغدا ان شاء الله غادا تكون المفاجاه مع لا ديرنيير مينيت وشي حاجه اخرى ان شاء الله. انتظرونا، نتمنوا ان لا كونيكسيون تكون مزيانه باش نكونوا معكم في الوقت المناسب. وواحد القضيه اخرى، لاحظت على ان بعض لي سيت في اليوتيوب كانوا كيعطيو ان شوفال، ودابا ولاو كيعطيو كتر في لا ديرنيير مينيت ديالهم او في شي حاجه اخرى. والمهم انا فرحان بان بداو كيقتديو بفاتحة سانتيرف وبداو كيجتهدوا، وهذا كامل غيكون ان شاء الله الصالح ديال لي تيرفيست ديالنا. دونك احنا كنشجعوهم باش
يزيدوا يجتهدوا حتى هما، وكما كنتعلموا حنا من وحدين اخرين حتى هما كيتعلموا منا، وهذا فضل من الله. الحمد لله. هذه ملاحظة لاحظتها، لأن كنتساراو حنا بزاف ديال لي سيت كنتساراوهم باش نعرفو دوك واساجيتيل، ولاحظنا اليوم هاد الملاحظة هذه بأن أحد إخوان اللي هو سيت براني زاد لي شوفو اليوم على لا ديرنيير مينوت ديالو، والحمد لله. لان قبل كنا كنعطيو حتى حنا لا ديرنيير مينوت بوحدها، من بعد تشجعنا ولينا كنزيدوكم واحد، شويه تشجعنا ولينا كنزيدو جوج، وكنتمنى اننا نكونوا كنفيدوكم وكنقربوكم من الحقيقه، وكنتمنى انكم كاملين توشيو لاكيس، والله يجيب لكم التيسير ويجيب لكم الرباح. والى اللقاء غدا ان شاء الله في فيديو اللي غتكون فيه شي حاجه ان شاء الله. وما تنسوش الله يجزيكم بخير الدعم ديالكم والتشجيع ولي لايك. الله يحفظكم ودعواتكم. اخوكم فتحي حسن كالعاده، والسلام عليكم ورحمه الله.